Voilà, donc une fois le chargement est DAS, je vais essayer de vérifier le contenu. Donc, je vais vérifier. إما ندير بعدا ندير ديسك. نتوما الا كان الفلاش نورمال، الا كان ان فغي هذا نديرو فلاش. مي دابا ديسك 0 2 بوين ار تي ار تيري 6 اي بي اس. وهنا اوسي الا كريتو ان نو ماجيسكول il faut respecter le majuscule لان لينكس puisque الاي او اس بازي على لينكس. Il fait la différence في الفيشي وفي لي دوسي مينيسكول وماجيسكول. يعني ار تي ار الا كتبتها مينيسكول ما غيعرفهاش. ولا غوماركي دابا عمرات توتالور كانت خاويه هذه حيت يلاه كريتو. دونك غومارك فيها 1 2 3 4 5 6. دونك 6 ديال بحال نقولوا لي سيناتور. نديرو اوسي ان شو اي بي اس سيغنيتشر كاونت. دونك اسكوزي-moi واحد دقيقه. Pardon, ça veut dire donc communication. Donc c'est pour cela que donc نعاود نديرو une autre commande باش نشوفوا signature le nombre. donc show IP IPS signature count. يعني نشوف le nombre ديال les signatures اللي عندي. دونك عطاني هنايا دونك هاو تيقول لي هنايا سيسكو اس دي اف. السميه القديمه ديالهم هي اس دي اف، دابا ولاو كيسميوهم باكيج ريليز. هذاك يعني لا فيرسيون اللي درت هي هذه. لي موتور اتوميك شحال فيها سينياتور. يعني كل سينياتور كيجيب لك شحال فيها. انا اللي كيهمني دابا نشوفوا لو توتال اون با. جوست اون با قال لي لو توتال ديال السينياتور هو شحال سينياتور كاينه 4502. انيبلد لي اكتيفي هي 923. ريتايرد يعني لا ميزون روتريت هما 4207. كومبيلد سينياتور يعني اللي كومبيلا اللي تفعلوا والكود ديالهم الى ايتي كومبيلي. و اوبسوليت اللي ديباسي يعني اللي ما بقاوش خدامين يعني اوبسوليت 13. و 10 اللودد اللي نون اوتوريزي هما 4. يعني كيعطيني اون في جلوبال على لي سينياتور كاملين ديالي اللي عندي هنا. دونك دابا الى مشينا للسيسلوغ ولقيتو بحال دابا اون انفورماسيون كتقول لكم بان انفاليد ديجيتال سيغنيتشر. بحال دابا هذا فيها في الميساج انفاليد سيغنيتشر invalid signature je crois c'est المهم تنقولها ديجيتال ولا شي حاجه invalid digital signature ولا المهم في هذا لو سونس digital signature. شي ميساج سيسلوك سي كو شنو هو المشكل هنا؟ سي كو هذيك لا كلي بوبليك اللي عندك كونت الى ديكريبتي هذاك الهاشاج اللي خرجتي نتايا مع كومباري مع الهاشاج ديال سيسكو ديال هذا ما لقيتيش بحال سكيفي هذاك الفيشي ملعوب فيه.
داكوغ دونك الا عندك ان سيسلوغ كيبين لك بان انفاليد ديجيتال سيغنال يعني لا سيناتور نيميريك ني با فاليد بلا ما تانستا بلا ما سوبريمي هذاك الشيء اللي هاد لي سيناتور اي سون با اوثنتيك. مي هنايا ما عطانيش هاد الميساج دونك الا مجينا ميم السيرفر سيسلوغ ما عنديش هاد الميساج داكوغ دونك لازم مزيان. غير هنا كيقول لك كاين دي سيناتور لي ديباسي كاين Maintenant, on va tester le rôle de l'IPS. D'abord, salut notre la configuration. On doit les tests. Tester le rôle ou là le fonctionnement. Au passage aussi, on va modifier la signature. نشوفوا كيفاش نقدروا نبدلوا une signature. Donc le test, on dirait des pings. بحال tout à l'heure les. Donc دابا انايا من الانترن ما عنديش مشكل ها الانترن داز البينغ لان ما انا فين ابليكيت هذيك لا ريغل ولا هذاك لو رول نيبس اللي درت ابليكيتو في هذه الانترفاس اف 00 اللي كتطل على الانترنت ودرتها في الايم سيدير لي باكي اونطرون ما عنديش مشكل دابا في لي باكي سورطون غادي نبينغي نورمالمون دابا من بي سي انترنت للانترن نورمالمون البينغ خاصو il doit fonctionner دونك البينغ من بي سي انترنت لشي حد في الانترن خدام نشرح لكم علاش ولا نمشوز على ال11 لوتر بوست فوالا خدام سون بروبليم هذا غير كيتسنى باش ياخذ الاي ار بي والمهم هو خدام البينغ دابا علاش انا راه ابليكيت هنايا ولكن ما طبق والو علاش تو سامبلومون لان لا سينياتور اللي درت الى عقلتو ديك ايوس واحد لا سينياتور اللي طبقت اللي درت لها ريتايرد ترو هي ايوس تيري اي بي اس ودرت فيها بيزيك هاد لا سينياتور ما فيهاش شي حاجه كتقول لي ام بي سيرفي ليا لو ترافيك اي سي ام بي داكوغ دونك انا شنو غندير جو في موديفي دابا ملي درت لو تيست داز عادي علاش لان كما قلت لا سينياتور ولا داك الكاتيجوري اللي درت ما فيهاش شي حاجه كتقول لي جو في كونترولي ولا سيرفي لي ترافيك اي سي ام بي سكي في لي بوست من برا يقدروا واخا حاط لهم انا في لو سونس ترافيك يتفيريفا كيدوزو ما عندوش مشكل دابا جو في موديفي هذيك لا ستركتور ديالي دونك جو في اسيي دو لا موديفي دونك بور موديفي لا سينياتور غادي نجي ديما هنايا للراوتر اي بي اس ديما اون مود كونفيغ لا كوموند هي اي بي ديما قلنا اي بي اس مي دابا خاصها بلي سينياتور لا ديفينيسيون دي سينياتور دونك اللي غنبغي نبدل شي حاجه في هذا جو في شوازير اي بي اس سيغنيتور ديفينيشن لا سينياتور ولا سينياتور اي سي ام بي معروفه حيت كل وحده عندها واحد لو كود عندها 2004 0 بحال هذا بحال نقولوا كاتيجوري وهذه سو كاتيجوري معروفه الاي سي ام بي ب 2004 0 دونك سكيفي انا ملي غنبغي نبدل غنحدد ليه غنقول ليه لا سينياتور 2004 بيسكو ما غنديرش دو بوين غندير اسباس بلاص دو بوين زيرو يعني عاد ما ندير دو بوين ندير زيرو دابا دخلني لو مود سينياتور نقول ليه ستاتوس يعني لو ستاتيو ديالها ستاتوس
le mode statut غنقول ليه retired دابا شنو نقول ليه false ولا بغيت ناكتيفيها خصني نقول ليه retired false يعني ما تخرجهاش لا غوتريت الا بغيت ناكتيفيها وهنا اوسي هنا فين غيعطيني الانيبل باردون درت قبيله مي هنا الانيبل ندير ليه اوسي انيبل دابا ترو دابا جاي بحال قلت للسيستيم شغل ليا وفعل ليا يعني لا سينياتور لا ديفينيسيون ولا لا سينياتور ديال اي سي ام بي عاد من بعد غنقول ليه شنو هي لاكسيون اللي غادي يخدم عليها دونك غندير ان اكسيت انجين هو لو موتور هو اللي كيعطيني لي زيفينمون وهنايا الا درت بوان دانتيغوغاسيون ايفنت اكشن قال لي يعطيني الايفنت اكشن شنو لاكسيون اللي بغيتي يطبقها اللي داز ان فلو اي سي ام بي ايفنت اكشن شوفوا لي ايفنت اكشن راه كاينين بليزيور هذا اللي جا سولمون هاد الربعه قال لي هنايا بغيتيني نطبق عليه ديناي اتاكر ان لاين يعني الا دخل الا شفت واحد لو باكي اي سي ام بي داخل واش نطبق عليه شنو هي ديناي اتاكر ان لاين ديناي اتاكر ان لاين بحال il va refuser les paquets actuels d'abord ou futurs à partir de l'adresse IP اللي بينغاتني جو reprends شوفوا لي الشيم بحال دابا هنايا هاد بي سي انترنت لادريس اي بي ديالو هي 192.168.2.11 دونك الا عزلت انا ديك الايفنت ديال ديناي اتاكر ان لاين ملي غيوصل لي بينغ من عند هاد 192.168.2.11 غادي نبلوكي لا كومونيكاسيون دابا ديالو و فيتور حتى ديال المستقبل ما عمرو يكومونيكي معايا داكوغ deny connection inline هذه يعني قالت لك بحال هذاك لو باكي ديالي ما الباكي ديالو ما غندخلوش للانترن و جو في لو بلوكي يعني لي كومونيكاسيون فيتور يقدروا يجيو غير هي دابا هذاك الاي سي ام بي غتبلوكيه ما تخليهش يدخل لداخل داكوغ و سي بون كاينه ديناي باكيت باردون ديناي باكيت ان لاين هي اللي قلت لكم دابا ديناي باكيت ان لاين هي انك تبلوكي لو باكي ما يدخلش صافي ديناي كونيكشن ان لاين هاد ديناي كونيكشن ان لاين اون غرو يعني بحال il va نقولوا il va bloquer la connexion اللي داخله داكوغ و توت لي كونيكسيون اللي خاضعين لهذاك الباكي اللي داخل يعني لا كونيكسيون كامله لان كاين ان باكي و اون كونيكسيون سي ان انسومبل دو باكي يعني لا كونيكسيون كامله انجوندري بار هاد ديناي سورا بلوكي كاين برودكت اليرت هي اللي شفنا في الكاتيجوري ديال ديكلونشمون داليرت هنا il va produire une alerte ريسيبت واحد الاليرت يعني ان سيسلوغ يصيفطوا وكاينه ريزيت تي سي بي كونيكشن هي اللي قلنا لكم الار سي تي لا ريانيسياليزاسيون ديال لي كونيكسيون تي سي بي وهذه خاصها غير تي سي بي انه فيما يشوف ان كونيكسيون تي سي بي وشافها بانها ريسبكت با هذوك الاستراتيجي اللي عنده ولا انه ريسبكت با لا باز دو دوني دو سينياتور كيريزيتي معها لا كونيكسيون دونك حنا غنديروا اللي باينين باش يبانوا لنا في التيست غندير الاولى برودوس اليرت يعني باش يدير ليا واحد الاليرت في سيسلوغ وغنعاود ندير الايفنت جو سي با ديناي باكيت ان لاين يحبس ليا الباكي ما يدخلش و ريسيت واخا ما غنستعملوش ايفنت ريسيت كونيكسيون نورمالمون دير خصها لي كونيكسيون تي سي بي دونك ميم شوز حتى هي ندير اكسيت ولا اند باش يعطيني لا كونفيرماسيون سينو ما يتسجلش ليا هادشي بون دونك دابا اون فا ايسي دو تيستي نعاودو لو تيست من بي سي انترنت للداخل
PC internet نعاودو نبينغيو ال 11 دونك remarque tout à l'heure كان كي بينغي دابا il le ping pas الا مشينا للسيسلوغ remarquez هنا شنو قال لي هنا عطاني لا دات لو ماردي تيل تيل قال لي سيغ سيني هذاك ديال اي سي ام بي 2004 ساب سيب 0 يعني 2004 0 قال لي واحد لو دوغري دو سيفيريتي هو كيكلاسيهم باغ دو نيفو دو سيكوريتي دو سيفيريتي بحال السيسلوغ عقلتي دوك 0 حتى ل 7 هو عنده يعني من 0 حتى ل 100 ولا من 1 حتى ل 100 دونك كيحسبهم باغ دوغري دو هنا قال لي اي سي ام بي سي با ان دوغري اللي صعيب يعني بحال نقولوا بوتي عنده بوتي وموين وغون الا كان بوتي كيقول لك يعني كيعلمك وكيقول لك راه هذا نورمالمون ما يخلق لك شي اتاك باغ اكزومبل الا كان موين بحال دابا قال لك 50 راه كيعلمك وكيقول لك هذا راه بوتيتر يقدر يسبب لك في شي اتاك الا عطاك 100 هذا كيقول لك الي سور انه غتسبب لك في اتاك دونك انا عطاني 25 سي كيعلمني وقال لي راه نورمالمون هذا راه يعني ان ترافيك نورمالمون كي ني با ليجيتيم ولكن راه بينغ راه ما غيسبب لك شي اتاك يعني ان روكيت بينغ راه ما في حد ذاتها هاد الوحده ولا هاد الربعه راه ما يسببوش لك في اتاك ماشي بينغ فلود او لا يعني انونداسيون دو بينغ ولا وعطاني هنايا اوسي لي زانفورماسيون من الى دونك قال لي راه جايه من 11 دو 11 وغادا ل 11 غادا ل 10 داكوغ دونك 192 168 2 11 هي السورس ولا ديستيناسيون ديال بينغ هي 10 00 11 جاب لي عليها 5 ديال لي لوغ نعاودو نبينغيو من لو ميم بوست لي انتر لي اكسترن يعني بي سي انترنت نعاودو نبينغيو لوتر يعني الماشين 10 اللي هي سيرفر اللي كان توتالور كان كيبينغيها الى عقلت هاي كوغ كان هنا كيبينغيها نعاودو نشوفو دابا نورمالمون روغاردي او ميم طون كيكتب لي هنايا في 6 هو عطاني صيفط لي 6 لوغ وقال لي لا ميم برينسيپ 6 لوغ واحد اخر مي دابا من 192 168 11 فين غادي ل 10 دونك حتى هو دار لي ليه خمسة ديال لي وتا هو السيفيريتي ديالو راه 25 قال لي راه سي اي سي ام بي ايكو ريكويست بينغ سي ايكو ريكويست سيت ليا دونك سكيفي انا ما دخلاش هاد الاي سي ام بي يدخل عندي باش نجاوبو انا ب اي سي ام بي ايكو ريبلاي دونك حجزهم في الانترفاس حيت الانترفاس هي اللي طبقت عليها قلت لها هذاك لو رول طبقيه ليا اون ان في الانترفاس فاز 00 داكوغ دابا نورمالمون هاد البوست يقدر مره اخرى يكومونيكي ولا ببروتوكول اخر ماشي مشكل حيت انا قلت ليه حبس ليا غير سي اي سي ام بي باغ كونطخ الا درت ليه ديك ديناي اتاكر ان لاين ما عمرو باقي كومونيكي بنابوت كيل اوتر كومونيكاسيون بحال كنعتبرو كوم سورس دو دونجي بحال مصدر خطر الا قلت ليه الايفنت وغوماركي راه اوتوماتيكمون اوسي كيدير لي هنايا في الكونسول نقدر نديزاكتيفي هادي في سيسلوغ نقدر نقول ليه نو لوغين ما يبقاش يجيب لي هنايا حيت ديجا درت ريديريكسيون للسيرفر سيسلوغ داكوغ دونك هنايا في هاد الايفنت الا قلت ليه لاكسيون ديال ليفينمون طبقها ليا هي هذيك الاولى ديناي اتاكر ان لاين هذا البي سي انترنت ما عمرو باقي كومونيكي معايا بنامبورط كيل اوتر بروتوكول دابا حبس ليه غير الاي سي ام بي ولكن ديك دايناي كيعقل ليه كيدير ليه لادريس اي بي ديالو في اون ليست نوار دو تيل سورت انه ما يتعاوش قبل ما عنده اوكين اوتر كونيكسيون سي بون داكوغ هذا هو لو تي بي بانني نقدر نشغل الاي بي اس ان روتور ونتبع لو ترافيك ديالو على حسب لو ترافيك اللي دار دونك هذا سي ان اكزومبل غير باش تشوفوا لو فونكسيونمون
Donc, faire des étapes, il faut appliquer les étapes. Voilà, je vais vous donner un TP que j'ai produit pour vous. Les faire les étapes d'une façon plus simple. تبع l'étape ou dire la commande. D'accord? Donc, les مهم هو نفهم le principe وشنو باغي ندير في هاد la surveillance. D'accord? Donc, il a comme des questions, sinon غندير نحط لكم هذاك le fichier في la partie fichier باش télécharger. Donc, je vais vous laisser aussi le temps. غادي نخلي لكم الوقت فين ديروا TP وفين تعاودوا تشوفوا هاد لا فيديو ولا ابلوديها باش لا بروشين فوا الا كان دي ديفيكولتي نقدروا نشوفوهم وندوزوا لحاجه اخرى. داكور. D'accord, monsieur. Voilà, très bien. Donc je vais, Inch'Allah, donc je vais mettre